انا انسه 39 سنه، بشتغل ممرضه. عايزه اعرض عليكي مشكلتي. انا عشت في اسره متوسطه، والدي كان تاجر وامي ربة بيت. احنا 6 بنات و4 ذكور، وكانت دايما في مشاكل ما بين ماما وبابا ما كنتش عارفه سببها بحكم اني كنت طفله. يعني من ساعه مواعيد في خناقات كل يوم ما بينهم وضرب وشتيمه لغايه سنه 94. اخويا الكبير هاجر لاوروبا، وسنه 2000 هاجر اخويا التاني لاوروبا برضه. ساعتها بقوا يبعتوا فلوس لماما لانه من واحنا صغيرين ماما كرهتنا ببابا، وكانت بتقول لنا ان هو سبب المشاكل وانه بخيل ووحش. ماما اخواتي اللي راحوا اوروبا بقوا مرتاحين ماديا. ساعتها ماما طلبت الانفصال عن بابا، مش طلاق، لكن طلبت انها تخرج من بيت بابا، وطلبت من اخواتي يشتروا بيت عشان تسكن فيه. وفعلا اخواتي اللي في اوروبا واحد فيهم اشترى بيت، وماما واحنا كلنا سيبنا بيت بابا ورحنا لبيت اخويا. وهنا كانت المأساة. بابا فضل في البيت لوحده واتجوز واحده تانية، وماما ما طلبتش الطلاق عشان تضمن ورث كويس من بابا بعد ما يموت، لان بابا كان معاه شويه ممتلكات. لما رحنا لبيت اخويا عينك وما تشوف الا النور. ماما بدأت تبهدل فينا وتقول لنا ابني مش ملزم يصرف عليكم، وتقول لنا انتوا لازم تخرجوا من بيت اخوكم، وتجوع فينا ومفيش طبيخ ولا لبس كأننا في سجن. نسمع كلام قاسي جدا خصوصا احنا البنات. للاشاره ساعه ما خرجنا من بيت ابويا كان سني 18 سنه، بعديها في 2 بنات اخواتي اتجوزوا، وبقينا احنا 4 بنات في البيت و2 ذكور. فاخويا اللي في اوروبا هو اللي كان بيصرف علينا، لكن مصروف كله بالحساب. كل مره يبتدي يلقح علينا كلام انه مش قادر يصرف ويتحمل مسؤوليتنا. بعد ما قال لنا تعالوا اسكنوا في بيتي اكتشف حجم المسؤوليه فما قدرش، فحملنا المسؤوليه، وابتدى يجوع فينا هو وامي ويقول لها حاسبي على الفلوس ودول مش ولادي عشان اصرف عليهم. اخويا ده متجوز واحده اجنبيه ومخلف 3 اولاد. وبعد كده بابا مات، وماما راحت ساعتها قالت جيبوا ميراث ابوكم، فاكتشفنا ان كل حاجه كتبها باسم مراته. فماما اتجننت هي واخويا، وابتدوا يعاملونا اسوأ معامله وتجويع وحرمان حتى من ابسط الاشياء في البيت. حتى اني اخد حمام تقول لي ماما ممنوع الحمام مره في الاسبوع لانك مش في بيت ابوكي، وكل مره تعايرنا ببابا لانه مات وما سابش لينا حاجه. المهم بعديها انا اتوظفت كممرضه في الارياف، وفرحت قوي اني هبقى معايا فلوس. فرحت عشان هشتغل، وخرجت من بيتنا واتنقلت على الريف لان هناك كان شغلي. في الاول كاي بنت فرحت ان هيبقى ليها مرتب، لكن زعلت ان ظروف الريف كانت صعبه وانا ما اتعودتش. تصوري حتى ميه مش موجوده في البيت، وعزله ووحده لاني ساكنه لوحدي. فكنت بشتكي لماما، وكنت لما اتخنق انزل في الاجازات عند ماما واخواتي، وطبعا كنت بديها جزء من مرتبي كل شهر. الا انها كانت دايما تقول لي انت بتيجي عندي ليه؟ ما خلاص اشتغلتي، هو اخوك هيشيلك تاني ولا ايه؟ انا كنت بقول لها انا بنتك هروح فين؟ كانت تقول لي افضلي في الريف، شوفي شغلك وبلاش كل مره تيجي عندي، والفلوس ابعتيها وخلاص. المهم انا انسانه عاطفيه جدا وبحب جو العيله والحضن، الا ان امي رفضتني لاسباب انا بنفسي مش فاهماها. تصوري رغم كل شيء كنت مصممه ازورها، وهي تتعمد ما تطبخش ولا تخليني استحمى في البيت عشان ابطل ازورها. والمشكله ان حتى اخواتي كانوا يقولوا لي ما تجيش ماما مش عايزه حد في البيت. فانا طبعا انفعلت، ازاي اساعدكم في المصروف وزيارتي غير مرحب بيها؟ لحد ما في يوم وقعت خناقه جامده ما بيني وما بين ماما. قلت لها انت ليه خليتيني طالما مش عايزاني؟ انت لازم تتحملي مسؤوليتي ووجودي في حياتك. انا مش طالبه منك فلوس، انا طالبه حضن وحنان، وده حقي. فاخواتي ضحكوا عليا وماما طردتني من البيت. دلوقتي 3 سنين مش بزورها ولا بكلمها، عايشه في اكتئاب ووحده وعلى طول عصبيه. وخلال 3 سنين انا اتعرفت على راجل متجوز، مراته وولاده عايشين بره وهو ساكن لوحده. فحكيت له على ظروفي مع ماما، فقال لي انه هيكون سند ليا، فحبيته غصب عني. حبيته لاني كنت في وحده قاتله، فبقيت بروح له البيت في اجازاتي لان هو ساكن في نفس مدينه ماما. فحسيت بعوض، وهو كان لطيف معايا لمده سنه. بعدها في يوم فاجئني وقال له انه هيسافر لمراته، فزعلت قوي. بعد ما سافر لمراته دخلنا في تواصل عبر الواتساب بس قليل. بعدها حصل خلاف صغير ما بيننا وعمل لي بلوك، فزعلت جامد. بقيت لا اهل ولا اصحاب ولا جواز، وسني 39 سنه. وبطلت اصلي لاني بقول ربنا حرمني من كل حاجه، اداني شغل بس حرمني من نعمه الونس. ارجو تكوني فهمتي رسالتي وتقولي لي اعمل ايه، وانشري مشكلتي من غير اسمي ولا اسم بلدي. وحبيت اقول لك ان الشخص اللي كنت معاه في علاقه وكنت بروح له البيت كان بيحصل بينا خلافات وخناقات، بس هو كان بيضربني جامد وبحاول اهرب منه بس كان بيصالحني، وانا لاني مفتقده للحب كنت برجع له واستمر معاه، وكنت معتبراه بديل عن اهلي، وفي الاخر سابني. الرساله دي من اكتر الرسائل المحزنه اللي جات لي على الصفحه، اللي حرفيا قلبي اتعصر وانا بقراها، لاني طعنه والسكينه هنا لما بتيجي من قريب بتبقى صعبه قوي. اول تجربه سيئه تاخدها في حياتك من اهلك بتبقى صعبه، لما تكون في بيت ما فيهوش حب بيبقى صعب. ولكني زي ما اتكلمت مع صاحبة المشكلة، هي لازم تعرف ان ده مش ذنبها، دي اول حاجة كده. ابوها وامها فاقدين للاهلية ولا يستحقوا ان هم ينجبوا اطفال للدنيا دي، ولكن الواقع انهم انجبوا 10 ضحايا للدنيا دي. حتى الاخ اللي عمل كده في النهاية وتصرف التصرفات دي ضحية برضه، لانه لقى نفسه مسؤول عن اخواته، في حين ان الاب والام هم اللي كانوا المفروض يبقوا مسؤولين مش هو. وللاسف الاب والام هنا نموذج للاب والام الانانيين باقتدار، ما بيهمهمش الا نفسهم، لان الاب راح يتجوز مهموش اولاده ال10 وخصوصا بناته ال6، والام مالت للصف اللي بيصرف اللي بيجيب الفلوس والمام.
وعذبت البنات. نموذج مخزي ومقرف من أمهات الله يلعنهم بتبدي الولاد على البنات. لكن الواقع هنا ان صاحبة المشكلة اللي حتى استغلت من امها برضو كان بيتاخد فلوسها بقت حاسة وهي عندها 39 سنة انها ملهاش حد في الدنيا. ومش بس كده، لا انجذبت للنموذج الغلط من الرجالة، انجذبت لنموذج يشبه ابوها وامها، نموذج مسيء. وللأسف زي ما دايما بقول، الأطفال اللي بيتربوا في بيت الأهل مسيئين ساعة الجواز أو الارتباط بينجذبوا ساعات كتير للأسف، بدل ما ينجذبوا لحد أفضل بينجذبوا لنفس النموذج غصب عنهم، لأن ده النموذج المعتاد، بيبقى بالنسبة لهم ده الطبيعي، ده العادي. ضربني، شتمني، عمل فيا أي حاجة، ما أنا شفت بابا بيعمل كده في ماما، ما أنا شفت ماما بترد الإساءة كده لبابا. أنا قلت لها وبقول لأي حد واقع في مشكلة مشابهة، شايف إن عمره بيمضي بيه وملوش حد وأقرب ما ليه خذلوه، لان دي اللي بتأثر وبتتعب عليه، ان هو يختار في اللي جاي من عمره مين يطلعوا مع القطر، قطر حياته، ويركز ويشتغل على نفسه ويعالج ويصلح ما أفسده الآخرين المتمثلين في الأب والأم. الحياة ممكن تبقى أحسن وتتحسن حتى بعد كل اللي حصل ده وكل كم الإساءة، سواء من الأهل سواء من الراجل اللي ارتبطت بيه. ممكن اللي جاي يبقى أحسن لما بنقرر إنه يبقى أحسن، لما بنقرر نصلح اللي أفسدوا الآخرين فينا. أنا طلبت منها تنظر لحياتها بشكل مختلف، تندمج أكتر مع مجتمعها واللي حواليها، وتشترك في نشاطات مختلفة وكتير، تعرف منها ناس، تحوط على نفسها بالناس، ولكن لازم تعرف ازاي تختار الناس دي، ازاي تعالج ما أفسدوا أهلها اللي أثر على اختياراتها في الناس. ولكن السعادة مش بعيدة، السعادة قرار إن أنا أرمي كل ده ورا ظهري. لو هي في العمر ده ولسه بتحكي عن كم الإساءة اللي تعرضت له من أهلها، يبقى هي لسه ما تخطتش، لازم تتخطى. اللي حصل ما كانش ليها يد فيه. كان الأم دي مفروض تدي كل الحنان وكل الحب والاهتمام، كان الأب ده المفروض يكون موجود ويدعم ولاده، لكن ده ما حصلش. خلاص، قصة وانتهت. هي المفروض تدعم نفسها بنفسها دلوقتي وتدعم حياتها. ده رأيي، في انتظار آرائكم. ومن موقعي بتمنى لها كل الخير والحب والسعادة والتعويض عن كل هذه الإساءة. في النهاية كانت معكم تيبي أنور، سيناريستية، ويومكم سعيد.